إلهنا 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 لقد عظم الأمر واشتد الخطر وتتابعت صنوف المحن والبلايا على إخواننا في أرض الشام، وضاقت عليهم الأرض بما رحبت وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. نشكو إليك دماء أريقت وأنفسا أزهقت ونساء ضمنت وأطفالا يتمت ومساجد هدمت. اللهم من لهم سواك، من لهم سواك. اللهم فاكشف ضرهم واخذل عدوهم وقو عزائمهم واربط على قلوبهم وارحم شهداءهم، وارحم شهداءهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم واشفع جائعهم. يا قوي يا جبار يا منتقم يا قهار، عليك بطاغية الشام بشار. اللهم اخذل، اللهم اخذل، اللهم اخذل، اللهم اهزم، اللهم اهزم، اللهم اهزم. اللهم انتقم منه واعوانه مما فعلوه باخوانه. اللهم ابهج صدورنا وصدور المؤمنين بهلاكه يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انه واعوانه طغوا وبغوا واسرفوا في الطغيان. طال ليل الظالمين واشتد عداء الملحدين. اللهم فقيض لهم بالحق يدا حاصدة، اللهم قيض لهم بالحق يدا حاصدة يا ذا الجلال والإكرام.